السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم. المره اللي فاتت كنا وقفنا عند ان احنا خلصنا شرح للكولينج تاور. وقلنا المره دي ان شاء الله هنخش في موضوع السلكشن او ازاي اعمل سلكشن مبدئي للكولينج تاور بتاعي. طيب قبل ما نخش في السلكشن بتاع الكولينج تاور نفتكر جزء بسيط كده كنا شرحناه في التشيلرات او نوع الكمبريسور بتاع التشيلر، وقلنا ان احنا في الاغلب بنستخدم اما الهرماتيك او السيمي هرماتيك كومبريسور. وقلنا ان ميزه السيمي هرماتيك ان هو بيبقى فيه موجود جوه الموتور، موجود جوه الهاوسنج بتاع الكمبريسور، وبالتالي ان هو بيتبرد بالريفريجرانت بتاعي. طيب ده هيأثر معايا ازاي في الكولينج تاور؟ انا الايفابوريتور بتاعي شايف الحمل بتاعي اللي هو هنسميه حمل التشيلد ووتر او الحمل اللي هو الحراري بتاع السبيسز بتاعتي، شايف على الايفابوريتور بس. تمام. راح على الكمبريسور جزء من الريفريجرانت ده بدأ يبرد الموتور، فبالتالي في هيت زيادة اتضافت على الحمل بتاع الايفابوريتور. تمام. فبالتالي الكوندنسر بتاعي رايح له حمل الايفابوريتور بالاضافة الى حمل الموتور بتاع الكمبريسور، فبالتالي الكوندنسر بتاعي لازم يريجكت هيت بتاعة الايفابوريتور وبتاعة الموتور بتاع الكمبريسور. طيب هنشوف ده هيفرق معانا ازاي. لما نشوف الجدول ده، الجدول تيبل 9.1 ده من كتاب اسمه تشيلر اند كولينج تاور. بيقول ان انت الكمبريسور انبوت باور بتاعك بيبقى ليه زي فاكتور كده. الفاكتور ده ليه علاقة بالموتور والديزاين بتاعه، فبالتالي كل فاكتور من دول بيبقى ليه نسبة هيت كومبريشن اللي هي الهيت بتاعة الكمبريسور او الهيت الزيادة اللي بتضاف للكمبريسور. تقريبا احنا بناخد اقصى حاجة اللي هي بتبقى مفروض طبعا according للنوع التشيلر وكده ممكن يبقى اقل، بس احنا في الاغلب يعني بيتم استعمال اللي هو اقصى حاجة اللي هي 25%. دي بيقولك دي الهيت كومبريشن بتاعت الكومبريشن هيت بتاعت الموتور اللي هو بيتبرد كمان بالريفريجرانت، بالاضافة ل2% لوسز للكوندنسر ووتر بامبس. تمام. فالباقي ده كله بيبقى تقريبا 25% زيادة. طبعا ده لازم ناخد بالنا ان ده based on electrical drive vapor compression cycle اللي هي المواتير اللي فيها موتور او حاجة زي كده. بالنسبة للابزوربشن سايكل طبعا هيقول لنا لا، النسبة دي هتبقى اكبر، ممكن توصل ل50%. تمام. 50% ازيد من اللي موجود في التشيلر، فبالتالي ممكن توصل ان انت تضرب في 1.5 الحمل بتاعك او 1.4 علشان تقدر تغطي الكاباسيتي بتاعت الابسوربشن، لان الابسوربشن طبعا بيبقى فيها هيت انرجي ان، فبالتالي ده بيزود الحمل جامد على الكوندنسر او الكولينج تاور اللي احنا عايزين نختاره. طيب هنفترض ان انا عندي دلوقتي الحمل بتاعي هيتشال ب1000 جي بي ام. تمام. طبعا احنا بنحدد الكمية بتاعت التشيلد ووتر دي بان انا الكمية الطن بتاعي، الحمل الحراري للطن بتاعي مضروب في 2.4، ودي ليها معادلة طبعا ممكن نبقى نشرحها بالتفصيل بعد كده. بس المعادلة دي او الرقم ده مرتبط بان الرينج بتاع التشيلر بتاع المية اللي داخلة وخارجة من التشيلر يبقى 10 فهرنهايت. تمام. طيب لو انا قلت الكوندنسر ووتر فلو بتاعي، كمية الكوندنسر بتاعتي هضربها في الهيت انرجي الزيادة اللي هي 25%. فبالتالي لو انا عندي التشيلد ووتر هو 1000 جي بي ام، فبالتالي انا عايز هنا 1250 جي بي ام، طبعا عند نفس الدلتا تي طبعا اللي هي 10 فهرنهايت. فكده الجي بي ام بتاع الكوندنسر هيبقى الطن بتاعي مضروب في 2.4 في 1.25%. فبالتالي يبقى انا علشان اعرف الكمية بتاعة الكوندنسر، طبعا شيلد ووتر دي غلط، هي المفروض تبقى كوندنسر، يعني الكوندنسر ووتر المفروض يبقى 3 جي بي ام بير طن. فبالتالي عشان اعرف الكمية بتاعتي، لو انا عايز الطن على طول هضرب الطن ريفريجرانت بتاعتي في 3، فبالتالي كده انا عرفت كمية الجي بي ام اللي انا محتاجها. وده هنلاقيه في الجدول برضو في نفس الكتاب اللي بعد كده. هو بيقولك لو انت اشتغلت على ال 0.0 كيلو وات بير طن كومبريشن انبوت باور هتاخد ان انت محتاج 3 جي بي ام بير طن. طيب نيجي للكتالوج بقى. الكتالوج هيقول لي شوية حاجات كده، ان انت محتاج تحدد الهوت ووتر انبوت والكولد ووتر اوتبوت، يعني المية داخلة سخنة عند درجة حرارة كام وخارجة من الكولينج تاور عند درجة حرارة كام، والوات بالب تمبريتشر بتاعتي عند درجة حرارة كام.
طيب دول الارقام اللي احنا شايفينهم تحت دي التحويله بتاعتهم بالسليزيوس فوق. يعني احنا بنقول هوت ووتر جاي 35 خارج 29 والويت بالب حوالي 26. فخلينا هنشتغل على الكميات دي وهنقول ان انا عندي تشيلر سيستم بيحتاج 1000 جي بي ام، فبالتالي الكوندنسر فلوريت هيحتاج 1250 دي بي ام. فبالتالي انا محتاج اختار كولينج تاور يغطي لي ال 1250 دي بي ام. فبالتالي عند الكونديشنز دي هفضل اقلب لغايه ما هلاقي اخر رقم خالص تقريبا بيحقق لي الرقم، فبالتالي هو ده الموديل اللي انا اقدر اشتغل عليه. طيب لو شفنا برضو ده الكتالوج بتاع ترين. لو شفنا بتاع ايفابكو مثلا هنلاقيه بنفس الطريقه، بس هنا بالسيليزيوس والكميه بتاعه الميه بالليتر بير سكند. فبالتالي هقدر اعمل نفس الحكايه، اشوف انا محتاج تشيلد ووتر كام لتر بير سكند وهضربه في 25% زياده، فبالتالي حددت قد ايه انا عايز لتر بير سكند، واشوف الكونديشنز بتاعتي انبوت والاوتبوت والويت بالب، وبالتالي ايه اقدر احدد الكولينج تاور اللي انا محتاجه. هنا طبعا هنشوف ان دي الفرق ما بين الاتنين دول. لو رجعنا للحلقه اللي فاتت هنلاقي 95 و 85 ده الرينج التيبيكال اللي احنا قلنا عليه في الاغلب الناس بتستخدمه، اللي هو 10 فahrenheit، وتقريبا الابروتش 5 فahrenheit اللي هو الفرق ما بين الاوتبوت كولينج ووتر اوتبوت والويت بالب اللي هو تقريبا 5 فahrenheit. تمام، نشوفكم المره الجايه باذن الله.